عزيزي المواطن والمقيم، لسلامتك عند ذهابك إلى المسجد نرجو الالتزام بهذه الإجراءات الاحترازية: غسل اليدين جيدا أو استعمال المعقمات قبل الحضور إلى المسجد وبعده، لبس الكمامة القماشية، القراءة من المصحف الإلكتروني بالجوال أو إحضار المصحف الخاص، إحضار سجادتك الخاصة وعدم تركها بعد الانتهاء من الصلاة، إبقاء مسافة لا تقل عن 2 بينك وبين كل مصل، عدم اصطحاب الأطفال أقل من 15 عاما، كبار السن وأصحاب الأمراض المزمنة يصلون في المنازل، الوضوء في المنزل، تجنب المصافحة، عدم التزاحم عند دخول المساجد أو الخروج منها.